قصيدة بحر الحرمان للشاعرة دكتورة أمل العربي. على أنغام حبات المطر كان اللقاء، على أنغام حبات المطر كان اللقاء، وسرنا نصارع الثلج وأعصار الرياح، وفي وسط الطريق جاء الخبر محمول، وفي وسط الطريق جاء الخبر محمولا على العواصف والأمطار. على أنغام حبات المطر كان اللقاء، وسرنا نصارع الثلج وأعصار الرياح، وفي وسط الطريق جاء الخبر محمولا على العواصف والأمطار. يقول لي ارجعي إنك تمشي في طريق الأوهام، يقول لي ارجعي إنك تمشي في طريق الأوهام، وتجري على الطريق وتجري أزيال الخيبة والعذاب. يقول لي ارجعي إنك تمشي في طريق الأوهام، وتجري على الطريق وتجري أزيال الخيبة والعذاب. وأنا أمشي على جسر من الأشواق، وأنا أمشي على جسر من الأشواك، وتحاول الأمواج أن تغرقني وتقذفني بالأشواق. ولكن أجد نفسي عاجزة وأنت لا تدري بشيء، ولكن أجد نفسي عاجزة وأنت لا تدري بشيء، غير إني أصبحت أعاني الشوق والحرمان. ولكن أنا أغرقت حبي وحنيني إليك في بحر بلا إحساس. أحاول أتحرك ولكن أجد الأرض تغرقني في أسفل القاعات. أتشبث بالأمواج لأعلى، ولكن هناك من يحاول أن يقذفني في بحر الحرمان. أتشبث بالأمواج لأعلى، ولكن هناك من يحاول أن يقذفني في بحر الحرمان. مع تحيات دكتورة أمل العربي.